بيته بنت بيوت بغداد، والبت بيت يتعلى مهرها، كم هولاك ومرها وداست الخيل. هاي آثار كم هولاك ومرها وداست الخيل، وللأندال ما حنت ظهرها. عافية شلون عندها قلب من ماس، تضحك بالوجه وتضم قهرها. هاي بغداد ما شفناها، نام الساهرة الليل وعلى صوت السهارة يوم. الله الله، انا احب جيت الصيد، انا احب جيت الصيد وبحاله وحده. انا احب جيت الصيد وبحاله وحده، يلبس خفيف هواي ويضوي زنده. وانت شو تقول ابو حسن؟ قول بياها نخطب لك يا وطن منهن، وايد روحنا ما نقدر نعدهن. احنا اول شعب يحفظ رقم دفان، ويوميا على غالي هدومنا نشكهن. منك ما خلينا بكل وقت نصيق، المقابر تنترس ونرد نشملهن. ويا شاب نعرف الله يرحمه نقول، كل هاي المصيبة جروحك نحبهن. نحبك يا وطن وما تعبنا ليش، نحسك مو وطننا وغربة بيك نعيش. والسيد المو شريف الما يعرف لهن، وطن ما بيك غير الدم، والكتال بطل بعد يتلثم. اي والله. شعب نص للوطن مقسوم ونص ما ينظف بزمزم، نريد نعيش مثل الناس. باشتياقك لا تدعني عبد عبدك دخل نوما عليك. نشيل وما نضر روحي، شرايك؟ نشيل وما نضر روحي، شرايك؟ عزيزه وبالرخص خليك، شرايك المخدة وراسي بفراقه، شرايك مداهر ما طبق لك جفن بيه. ولك وقف بالباب يا روحي، ايش رايك؟ ابويا وقف وقف بالباب. بالباب يا روحي. شرايك؟ شرايك ابيعك وانفذ بجلدي؟ شرايك؟ انا وياك شو صرنا؟ شرايك متى يرتاح بيت البي هديه اثنين؟ شركها لو انت فدولها قلبي يروح هو وغرامه. لا والله مشيت ملاك، تقول مشيت طويلة. مشيت ملاك. يقول. تقول مشيت طويلة وحبت لي شي حباب ما بي حيل. واش ولد انت بعد؟ حلو ينقل قدام الترف چن چن، سحر هاروت طرف اللحظ چن چن، متى بكاس المدام نصيح چن چن، نتعاطى بالهوى ونقعد سوي. يطير وياك خذ مرسال وصله، الحبيب الخذ من حشاي وصله، وقل له ليش مني قطع. وصله. وصله عزيزي ويصعب فراقه علي. هم حلوة، هم حلوة، هم بيت بيت، هم خضرة عيون، هم حلوة، هم بيت بيت، هم خضرة عيون، هاي اتكلهن بيت، يا امك شلون؟ تتناجسن بسكوت مني ايش تريده؟ ها؟ تتناجسن بسكوت مني ايش تريدن؟ على الغيبة متعلمات بس شدني. او انه ما نمت بالليل. تلك الأيام. نعم. تلك الأيام من عمرك فائدة. اي. يا طعم الجقارة وأنت سهران تورث وأفكر بالتريد. اسد الحيل اشد الحيل بس ما فاض. ميت عليها شلون بي؟ بي ها مشكنم يا الصغيرون، مشكنم يا الصغيرون، كلش حلو صاد تلعب على الحبوك ان شاء الله وصلنا. مشاعر بيا المسودن شعرها. ايه. نعم. وداعك والخلق قزمه. شعرك. لبوذية الحابها بصوتي شعرها الك شامت عشقته وخمت بيه. شبه وني ابد ما صار ونهم، وعلى قلب الحزن والضيم والهم. والهم صحت بصوت لاهل الرحم. وينهم؟ وانهم ولا واحد فزع منهم علي. انا الدايخ لعد ربعي وانا اخواي، وطيبي ما نفع بيهم. وانا اخواي. وانا اخواي الناس تلوذ باخوتها. وانا اخواي قطعوا ما قطعوا الشمات بيه. جميل العشق بس همومه لاله. لا لا. جميل العشق بس همومه. بس همومه لاله، ضوى خده عبال القمر. لا. لا لا اسالنا تحبني يقول. ما اريد اقول. لا لا وانا ادري يحبني يموت بي. 4 سنوات بالمناسبة. ايه. 4 سنوات وتقول لي احبك مثل اخوي. ايه. وحق كلام الله. يا ردتها واحنا ببطل. ياما بالنادي قعدنا. طقت لك سفن. وجبنا طار اللي تخون وما توافي، وياما قلنا فلانه وقحه وذيك هي اللي تصافي. ما قلنا اللي يخون حبيبه يا ويل الله منه، يجي يوم وينكشف وماكو سر اللي يظل خافي، ويا ما حزن الليل چلچل ينهش بقلبه وقل له عوافي، ويا من حنين قليبه علميته يفوت على القزيز حافي، ويا ما بالمجروح قلبه لا دول اللي فاد بيه ولا حبوب اللي تشافي، ويا من الزوراء رحنا شو تسوون؟ بالبيوت الزجاجية، ويا من الكورنيش رحنا، ويا من الميدان رحنا وطفنا تمثال الرصاصي، وياما ياما وبالسوالف دق، وياما ياما وبالسوالف بالسوالف لأن بأطراف المصافي، لأن علينا الليل خيم. قلت يما شلون بيه؟ شرجة قلت لهم عليش تأخرت؟ وكنت أقول لك ما يخالف لو يسألونك هلك قول عندنا اليوم 5 دروس إضافي. خمسة خدي نور وسط الليل، لا لا ما ادري قلوب ما ادري ضوء. قلت له واك تنك قال لا لا احبك مثل اخوي، شلون نعد على اخوك؟ لا خلنا صغير يلا. خبر موت رسالة ساعة 12 بالليل والميت عبد مو سهلة سالفته. كذبت الخبر وقلت خبر كذاب، ورحت للمغتسل وجبتك، ورحت للفاتحة وما صدقت فيه، وقضيت الفاتحة ورديت خبر. الله يقول بعد حرامات الدرس قلبي حرامات، لا اله. قلب حاقد ودور على القناعات، يا قلب ميت تقصد بحد شبيك، النثي من حكي الاشارات، حرامات من مشيتهم مشني، هاي اخر سلام روح مني. صافن صافن بالي فجأة وراح.